السلام عليكم. نبداو على بركة الله. جبدوا القراءة باش نراجعوا المحفوظات. يا ورينا شي حاجة مشوره يا دوك المفضوحات باش يفيدونا. لاله الزاهيه، كل حاجة فيها افاده، وهاد المحفوظات كنديروهم باش يطلق لسانكم. يتطلق لساننا؟ يا واش شتيه مربوط ولا شتينا نقروزو؟ ضحكتيني يا لاله الزاهيه، يا عندك الكلام يمشي لبلاصتو. انا جيت نقرا ونتعلم شوية القران اللي ينفعني لهيه عند سيدي ربي، وهي نهار نهار وهي تمضغ في الهضرة. واش بقات لي شي صحة نبقى غادية جاية؟ امالك يا لاله الزاهيه، ما عجبنيش فيك الحال. والو والو عيشه. يا لا لا، ما تقولي ليش راني نعرفك. واش هاد الحس؟ يا ما تفضحيناش مع الغاشي، غير كرشي. ايوا هاد التغرغيره ديال الجوع، مالكي واش ما تغديتيش؟ اه والله في كرشي ما طاح. احا، واش الطاويه ما طيبتش؟ دارت ولكن داكشي ماشي ديالي. كيفاش زعما؟ واش طيبت للضياف وما خلاتكش تاكليه؟ يا ودي كيتفافي على التفاصيل. زعما راكي عزيزه عليا، نتشطن عليك. ايوا يعز معزوزك. زعما غيب واش عايب قال لك بغا يتهلا فينا وجاب دوك البعاعش ديال الماء. ايا بردي، كي دايرين هاد البعاش؟ سميتهم بحال الكذوبات بحال الكرافات، راه مشات لي سميتهم. ايه الكروفات كنشوفهم في التلفزيون، جابهم سيدي بوشعايب. ايه قال لك غاليين. يا ودي غير ضيعت الفلوس وصافي. يا واخا غاليين ما فيهم ما ينتكل، هما ياكلوا وانا قلبي يتقلع. ها لاله الزاهيه، يا لو كان غير عيطوا عليا غير ندوق بعدا ونديرهم غير شنعه الكرشي. يا دوك الزوج كتبتوا التمارين ديال البارح؟ انا كتبت غير دوك اللي دايرين كي المنجل، وديك اللي دايرة كي الودن ما عرفتلهاش. ايوا باز عيشه، ديك اللي قلتي عليها كي المنجل راها حرف الحا، وداك اللي قلتي عليه كي الودن راه حرف لها. شي نهار تشبهي لنا شي عجب انتي والزاهيه. المعلمة يا انا توضر لي ستيلو، تكون وضراتو لي غير ديك المقلوعه ديال عروستي. نهار نهار وهي تسلفوا عليا باش تنقل المقادير. يا لو كان غير دير شي حاجة مشوره. المعلمة واش في اخبارك؟ واش تكاينه عيشه؟ الله يسمعنا اخبار الخير. يا قال لك واحد النوع جديد ديال كونورا راه هاجم. ايا يجدور، هذاك ما يكون غير راجلها الحق. ايوا داكشي اللي قلت مع راسي، غير مرا واش تدارت فينا، اما راجلها ما عرفت كي يكون. ايوا صافي، اللي ما دارتوش كورونا يديروا كورون. يا ودي لاله الزاهيه، راني خايفاهم غير يزيدوا يولدوا كورونات، وإلا كانوا باسلين كيبز اليوم وحق ربي لا الارض يخويوها. ايوا صافي كملت، اللي ما تكورن في 2020 غادي يجيه التور في 2021. يا واها المعلمة، انا من اليوم ما نعاود نجي. يا زعما ما تقدريش تقرينا غير بالتليفون كي بنتي ايمان؟ اودي قريتي حتى وانتي حاضره، بقالك غير تقراي مور التليفون. اقولي لا عيشه، فين سمعتي هاد الاخبار؟ راني غير نرجف. سمعتو في الاخبار وفي الجزيرة. عاود جا من الشينوا ولا؟ يا لا جا من الانجليز. وفين جا هاد الجنس؟ الهيه شق الالمان وهولندا. يا كورونا ديال الشينوا ودارت فرتونه، وفين هادي عهد ديال دوك اللي ما في قلبهم لا رحمه ولا شفقة. يا واه انا بان لي نوض نتسامح مع اللي درت معاهم الفالطه، اما عرفت فوقاش نودع. ايوا بداي بحباب راجلك بعدا. نتسامح مع كل شيء غير هادوك لا، واش فوتوا عليا قليل. هيه ما انتي سهلة ما نعرفكش. وزايدون واحد طفلتي وصلني خبارها قاستها كورونا. مسكينه، واش تقاستها كورونا جديدة ولا القديمة؟ ايوا في حق الله عاد مازال ما جبت التحقيق. يا المعلمة اقولي لي بعدا، واش داك التلقيح اللي كانوا يقولوا عليه ينفع حتى مع راجل كورونا ولا لا؟ ينفع، غير كونوا هانيين. واش عندكم الشك؟ راه العالم كامل تعاون فيه، وعام كامل هما يديروا في التجارب وتجي انت تكذبيهم. يا والله لا راني خايفة غير يكون ما ينفعش ويجيو عام وهما يخترعوا في شي واحد اخر، يجيو مع السبوع ديال كورونا كورونا قد قد، وتما يلحقوا معروضين سلعتهم، ها الخوال ها العمام، غير الله يحفظ مع الله يسر. ورا كلفتنا يا طايح كثر من نايض والنايض fatigué كيقولوا بناتي. وراه اي حاجة تلقاي اللي يشكرها وتلقاي اللي يعيبها، ولكن في هذه الحالة الاحتياط حسن. انا غير تلقوه غادي ندير انا والعائلة ديالي. ايوا الله يرحم لك الوالدين. ايوا هاشتي الواحد من يجيب الملعومه اودي الله يعز القراية. يا واه واه، دوك بونسوان يجيبوا غير العوجه بحالك ويديروا من الحبة قبه. يا راها فهماتني الضاويه، ما عندك ما تسمعي البونسوان، شوفي للصح. يا غير تلقوه نبدا انا الاول. حتى انا لاله الزاهيه. انت لو كان غير يبداو بيك معضل لي نهار نهار وانتي تجاراي مع الديور، المفروض انت الاولى. ايوا صافي غير تلقوه نمشيو بزوج، الله على راحة. ايوا بحرا يحلالك الدورات يا دوا حمو الخيام. الله هاد غادي تزيان الايام. عيشه يا الايام الزينة مشات مع ماليها، نعقل غيا انا على ايامي، واخا تماره وقلة الشي كنا كي نطيحوا راسنا على الوساده نحطوه هانيين ونعسو مرتاحين، واخا غير على الحصيرة. اليوم ها الناموسيه ها الغطا الزين ها الوسايد ها اللاواط، وشوف تشوف الا قدرت نعس مرتاح. كان كل شي قليل والبركة بزاف. اليوم الخير غير مزلع، نص ياكلو الصليح وتلقايه بنادم غير يشكي. القناعة والو يا القناعة والو، والبركة ترفعت. امين ما كانش كاع هذا الخير كان حتى المرض قليل، اكثر الخير وكثر معاه المرض والهم الله يستر، وحتى بنادم بعد على طريق الله. يا راه ربي يبغي مرة مرة يفقدنا باش نوليو لعنده ونشدو طريقه، ولكن بنادم غير زايد في الغفلة. اي والله يخرجنا بدار العيب بلا عيب، ونطلبوا الله السلامة. امين لاله الزاهيه امين. يا المعلمة يا نقول لك يا انا بعدا واحد المحفوظة خير بديك اللي راكي تحفظينا. ايوا قولي نسمع. هولوني يا بابا هولوني يا سيدي، هولوني يا بابا هولوني يا سيدي، هولوني يا بابا من زارو محمد، هولوني يا بابا من زارو محمد، النبي محمد صلوا عليه يا عشاق، سيدنا يا محمد صلوا عليه يا عشاق، هولوني يا بابا من ركبوا الطيارة، هاولوني يا بابا من ركبوا الطيارة، هاولوني يا بابا من نزلوا في مكة، هاولوني يا بابا من نزلوا في مكة، النبي محمد صلوا عليه يا عشاق. هولوني يا بابا هولوني يا سيدي، هولوني يا بابا هولوني يا سيدي، هولوني يا بابا من زاروا محمد، هولوني يا بابا من زاروا محمد، النبي محمد صلوا عليه يا عشاق، سيدنا يا محمد صلوا عليه يا عشاق، عليه الصلاة والسلام. عليه الصلاة والسلام.